أهلا بكم يا جيش محبي القطط. تخيل معي هذا الموقف. أنت جالس في أمان الله، فجأة تسمع قطتك تصدر صوتا غريبا، كحة، شرقة، شيء يشبه الاختناق، فتركض إليها فورا وأنت تقول: يا حبيبي، كرة شعر عالقة. كلنا مررنا بهذا الموقف، أليس كذلك؟ لكن ماذا لو قلت لك أن ما تظنه كرة شعر قد يكون في الواقع نداء استغاثة صامت؟ نعم، قد يكون علامة على مرض خطير. في حلقة اليوم سنتحول إلى محققين ونكشف الفرق بين كحة كرة الشعر العادية وبين نوبة الربو التي قد تهدد حياة قطتنا. استعدوا، لأن هذه المعلومات قد تنقذ حياة مدير منزلك الفراوي. وقبل أن نبدأ، اكتبوا لنا في التعليقات اسم قطتكم المشاغبة. قبل أن نغوص في تفاصيل السعال والربو، دعونا نتحدث قليلا عن الجهاز التنفسي الخارق لقطتنا. هذه الكائنات الصغيرة لديها رئتان قويتان تستخدمهما في مهام بالغة الأهمية، مثل المواء في وجهك الساعة 3 فجرا لأن صحن طعامها فارغ بنسبة 10%، أو لإصدار أصوات تذمر واضحة عندما تجرؤ على الجلوس في مكانها المفضل على الأريكة. جهازهم التنفسي حساس جدا، وهذا يعني أنه يتأثر بسهولة بأشياء في بيئتنا. الربو عند القطط، أو كما يطلق عليه علميا ربو القطط، هو تماما مثل الربو عند البشر، التهاب وحساسية في الشعب الهوائية. الفرق الوحيد هو أن قطتك لا تستطيع أن تقول لك: عفوا يا خادمي البشري، هل يمكنك أن تحضر لي البخاخ؟ أشعر بضيق في التنفس. لنتحدث أولا عن السيناريو الكلاسيكي: كرة الشعر. قطتك الجميلة في سعيها الدائم للكمال والنظافة تلعق نفسها باستمرار، وخلال هذه العملية تبتلع الكثير من الشعر المتساقط. معظم هذا الشعر يمر عبر جهازها الهضمي بسلام، لكن أحيانا يتكتل في المعدة. وعندما يحدث ذلك فإن الجسم الذكي لقطتك يقول: هذا الشيء لا ينتمي إلى هنا، يجب أن يخرج فورا. وهنا تبدأ الدراما. تجد قطتك تقف فجأة وتبدأ في إصدار أصوات متتالية تشبه التقيؤ أو الاختناق. قد يبدو المشهد مقلقا، خاصة إذا كانت هذه هي المرة الأولى التي تراه فيها، لكن في معظم الحالات هذه عملية طبيعية جدا، وهي دليل على أن قطتك تهتم بنظافتها الشخصية أكثر منك حتى. لا تقلق، سنصل إلى الجزء المخيف قريبا. ما هي كرة الشعر حقا؟ دعونا نصحح مفهوما خاطئا. اسمها كرة شعر، لكن ما يخرج من قطتك ليس كرويا على الإطلاق. إنه أشبه بكتلة أسطوانية ورطبة من الشعر المتشابك مع بعض العصارات الهضمية. نعم، أعرف أن الوصف مقزز، لكننا هنا من أجل العلم. فكر فيها على أنها سيجار من الشعر. هذه هي جائزة قطتك التي تقدمها لك على السجادة الجديدة كدليل على نظافتها الفائقة. وجود كرات الشعر بشكل متقطع مرة كل بضعة أسابيع مثلا يعتبر طبيعيا، خاصة للقطط ذات الشعر الطويل. إنها مجرد نتيجة ثانوية لكونها كائنا مهووسا بالنظافة. تذكر، قطتك لا تفعل ذلك لإزعاجك، بل لأنها لا تستطيع استخدام فرشاة الشعر بنفسها. الآن ركز جيدا على التفاصيل. صوت كرة الشعر مميز جدا. إنه ليس سعالا جافا، بل هو صوت عميق يأتي من المعدة مصحوب بعملية تهوع واضحة. ستسمع صوت هاك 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 رطب ومزعج. إنه صوت إنتاجي، بمعنى أن الهدف منه هو إخراج شيء ما، وعادة ما تنجح القطة في ذلك. بعد بضع محاولات تخرج كتلة الشعر المزعجة، وفجأة يعود الهدوء. ستجد قطتك تهز نفسها وتنظر إلى ما أخرجته بنظرة اشمئزاز، ثم تذهب لتبحث عن طعام وكأن شيئا لم يكن. هذا الصوت الرطب والعميق هو أول دليل لك للتمييز. إذا كان الصوت يبدو جافا ويأتي من الصدر، فهنا يجب أن تبدأ في الشك. الدليل الثاني هو وضعية الجسم. عندما تحاول القطة إخراج كرة شعر، فإنها عادة ما تقف أو تجلس وتمد رقبتها للأمام وللأسفل وتستعد للتقيؤ. تكون العملية عنيفة ونشطة. سترى عضلات بطنها تنقبض بوضوح. إنها حركة دفع قوية لإخراج شيء مادي من المعدة. إنها ليست وضعية مريحة على الإطلاق، بل تبدو وكأنها تبذل مجهودا كبيرا. بعد انتهاء العملية بنجاح، تعود القطة إلى وضعيتها الطبيعية على الفور تقريبا. تذكر هذه الوضعية جيدا: وقوف أو جلوس مع تمدد الرقبة وحركة تقيؤ واضحة. هذا هو سلوك كرة الشعر النموذجي. أي اختلاف في هذه الوضعية قد يكون علامة خطر. والآن دعونا نتحدث عن المحتال، الشرير في قصتنا، الربو.
ربو القطط هو العدو الصامت الذي يتنكر في هيئة كرة شعر. إنه يخدع الكثير من أصحاب القطط الذين يظنون أن قطتهم تعاني من مشكلة بسيطة في الهضم، بينما هي في الواقع تعاني من أزمة تنفسية. الربو يجعل الممرات الهوائية في رئتي القطة تلتهب وتضيق، مما يجعل التنفس صعبا، والسعال هو ردة فعل الجسم لمحاولة فتح هذه الممرات. وهنا يكمن الخطر: التجاهل. عندما تتجاهل هذا السعال على أنه مجرد كرة شعر، فأنت تتجاهل مرضا مزمنا يمكن أن يتطور ويصبح خطيرا جدا، بل وحتى مميتا في بعض الحالات الشديدة. لنكن واضحين، سعال القطط ليس أمرا طبيعيا أبدا. إذن ما هو ربو القطط بالضبط؟ ببساطة هو رد فعل تحسسي مفرط تجاه شيء ما في البيئة، تماما مثل ما يعاني بعض البشر من حساسية تجاه الغبار أو حبوب اللقاح. عندما تستنشق القطة المصابة بالربو أحد هذه المثيرات، يبدأ جهازها المناعي في إطلاق مواد كيميائية تسبب التهابا وتورما في الشعب الهوائية. هذا الالتهاب يؤدي إلى تضييق الممرات الهوائية وزيادة إفراز المخاط، مما يجعل مرور الهواء صعبا للغاية. تخيل أنك تحاول التنفس من خلال قشة ضيقة جدا. هذا هو ما تشعر به القطة أثناء نوبة الربو. إنها حالة طبية حقيقية ومزمنة تتطلب تشخيصا ورعاية، وليست مجرد حساسية بسيطة. وهنا نصل إلى الدليل الأهم: صوت الربو. على عكس صوت كرة الشعر الرطب والعميق، سعال الربو عادة ما يكون جافا، حادا، وقادما من الصدر. قد يبدو أحيانا كأنه صفير أو أزيز خفيف أثناء التنفس، خاصة بعد نوبة السعال. قد تسمع أيضا صوت هفف سريع، كأن القطة تحاول إخراج الهواء بسرعة. الأهم من ذلك أنه سعال غير إنتاجي، لا يخرج أي شيء بعده. لا يوجد سيجار شعر في النهاية، هي مجرد نوبة من السعال الجاف تنتهي بأن تبدو القطة متعبة أو تتنفس بسرعة. هذا الصوت الجاف الذي يشبه القرصنة هو العلم الأحمر الأكبر الذي يخبرك أن المشكلة في الرئتين وليست في المعدة. الدليل الثاني الحاسم للربو هو وضعية الجسم، وهذه هي النقطة التي يخطئ فيها الجميع. أثناء نوبة الربو غالبا ما تتخذ القطة وضعية مميزة جدا، تنحني وتتمدد بشكل أفقي، بحيث يكون بطنها وصدرها قريبين جدا من الأرض، وتمد رقبتها ورأسها إلى الأمام بشكل مستقيم تقريبا بموازاة الأرض. قد تبدو للوهلة الأولى وكأنها تحاول التقيؤ، لكنها في الحقيقة تحاول بشكل غريزي فرد وتوسيع مجاريها الهوائية للحصول على أكبر قدر ممكن من الأكسجين. إنها ليست حركة دفع عنيفة مثل كرة الشعر، بل هي وضعية تمدد يائسة للحصول على الهواء. إذا رأيت قطتك في هذه الوضعية، فهذه علامة قوية جدا على وجود مشكلة تنفسية. الاختلاف في ما بعد النوبة هو دليل آخر. بعد أن تخرج القطة كرة الشعر، وكما ذكرنا تعود إلى طبيعتها فورا. قد تشرب بعض الماء ثم تذهب لتكمل نومها أو تطلب طعاما. أما بعد نوبة سعال الربو، فقد تلاحظ أن القطة تبدو مرهقة. قد تستمر في التنفس بسرعة لفترة، أو قد يكون تنفسها مسموعا، له صوت صفير. في الحالات الشديدة قد تلاحظ أن لثتها أو لسانها يميل إلى اللون الأزرق، وهذه علامة خطيرة جدا على نقص الأكسجين. بشكل عام، القطة لا تعود إلى طبيعتها بنسبة 100% مباشرة بعد نوبة الربو. هذا الإرهاق أو صعوبة التنفس المستمرة هو مؤشر واضح على أن ما حدث لم يكن مجرد إخراج كرة شعر. ولكن ما الذي يسبب هذه النوبات في المقام الأول؟ حان الوقت لننظر حولنا في المنزل، لأن الجاني غالبا ما يكون أحد الأشياء التي نستخدمها يوميا. المثيرات الشائعة لربو القطط تشمل الغبار، وخاصة غبار رمل القطط، خاصة الأنواع المعطرة والتي تثير الكثير من الغبار. دخان السجائر أو البخور يعتبر كارثة على رئة القطة. العطور، معطرات الجو، وبخاخات التنظيف القوية يمكن أن تسبب نوبة فورية. حتى حبوب اللقاح التي تدخل من النافذة أو العفن في الأماكن الرطبة يمكن أن تكون السبب. للأسف نحن البشر في محاولتنا لجعل منزلنا نظيفا وذا رائحة جميلة قد نكون السبب في معاناة أصدقائنا الفرويين. حان الوقت للتفكير في بيئة صديقة للقطط. لندمر الآن أكبر خرافة في عالم القطط: إنها مجرد كحة وستزول من تلقاء نفسها. هذه واحدة من أخطر الأفكار التي يمكن أن يفكر بها مربي القطط. على عكس البشر والكلاب، السعال المستمر عند القطط ليس أمرا شائعا أو طبيعيا على الإطلاق.
إنه دائما، وأكرر دائما، علامة على وجود مشكلة كامنة تحتاج إلى فحص طبي. قد يكون الربو أو التهاب الشعب الهوائية أو حتى مشاكل في القلب أو وجود ديدان. تجاهل السعال عند القطة يشبه تجاهل ضوء تحذير المحرك في سيارتك. يمكنك الاستمرار في القيادة لفترة، لكنك تخاطر بحدوث عطل كارثي. لا تنتظر، فالتشخيص المبكر هو مفتاح التحكم في المرض. إذن، لماذا تبدو نوبة الربو مشابهة جدا لمحاولة إخراج كرة شعر؟ السبب يكمن في تلك الوضعية المنحنية التي تحدثنا عنها. عندما تضيق الشعب الهوائية تشعر القطة بالاختناق. رد فعلها الغريزي هو محاولة فتح صدرها ورقبتها للسماح بدخول المزيد من الهواء. هذا التمدد والانحناء للأمام هو أفضل طريقة لفعل ذلك. للأسف، هذه الوضعية تشبه إلى حد كبير وضعية التقيؤ الأولية، وهذا هو سبب الارتباك. الفارق الدقيق هو في الحركة نفسها. حركة كرة الشعر هي دفع نشط للخارج، بينما حركة الربو هي تمدد يائس للداخل للحصول على الهواء. فهم هذا الاختلاف الدقيق في لغة جسد قطتك. يمكن أن يكون الفارق بين التجاهل والإنقاذ. متى يجب أن تشعر بالذعر؟ قليلا وتذهب إلى الطوارئ فورا. هناك علامات تدل على أن نوبة الربو شديدة ومهددة للحياة. العلامة الأولى والأخطر هي التنفس من الفم المفتوح. القطط تتنفس بشكل طبيعي من أنفها. إذا رأيت قطتك تلهث وفمها مفتوح فهذه حالة طوارئ قصوى. العلامة الثانية هي تغير لون اللثة واللسان إلى اللون الشاحب أو الأزرق أو الرمادي. هذا يعني نقصا حادا في الأكسجين. العلامة الثالثة هي الضيق الشديد والهلع، حيث تبدو القطة خائفة وتتحرك بعصبية. إذا لاحظت أي من هذه العلامات لا تنتظر، لا تحاول تهدئتها. ضعها في حاملها واذهب إلى أقرب عيادة بيطرية طارئة على الفور. كل ثانية تهم. لنفترض أنك شككت في الأمر وذهبت إلى الطبيب البيطري. كيف سيتم التشخيص؟ سيقوم الطبيب البيطري بدور المحقق. أولا، سيستمع جيدا إلى قصة الأعراض التي تصفها، وهنا يأتي دورك المهم كشاهد عيان. ثم سيقوم بفحص القطة والاستماع إلى صدرها بسماعة طبية، بحثا عن أي أصوات صفير أو خشخشة غير طبيعية. في كثير من الأحيان قد لا يكون هناك شيء مسموع بين النوبات. لذلك فإن الخطوة التالية والأهم عادة ما تكون الأشعة السينية إكس راي للصدر. تظهر الأشعة علامات مميزة للربو مثل التهاب الشعب الهوائية. في بعض الحالات قد يتم إجراء فحوصات أخرى لاستبعاد الأسباب الأخرى للسعال. إذا تم تشخيص قطتك بالربو لا تيأس، هذا ليس حكما بالإعدام. الخبر السار هو أنه مع الإدارة والرعاية المناسبة يمكن لمعظم القطط المصابة بالربو أن تعيش حياة طويلة وسعيدة ومليئة باللعب والنوم في صناديق الكرتون. المفتاح هو الالتزام بخطة العلاج التي يضعها الطبيب البيطري والعمل على تقليل المثيرات في بيئة القطة. ستصبح خبيرا في صحة قطتك، وستتعلم كيفية التعرف على العلامات المبكرة للنوبة وكيفية التصرف. نعم، سيتطلب الأمر بعض الجهد الإضافي، لكن رؤية قطتك تتنفس بسهولة وتعيش حياة مريحة تستحق كل هذا العناء وأكثر. أحد خيارات العلاج الأكثر شيوعا وفعالية هو البخاخ المستنشق. نعم، تماما مثل البشر. بالطبع لا يمكنك أن تطلب من قطتك أن تضع البخاخ في فمها وتأخذ نفسا عميقا. لذلك يتم استخدام جهاز خاص يسمى غرفة الاستنشاق أو القناع، مثل جهاز ايروكات. يتم توصيل البخاخ بهذا الجهاز الذي له قناع يوضع على أنف وفم القطة. قد يبدو الأمر غريبا ومضحكا في البداية، وستنظر إليك قطتك وكأنك كائن فضائي، لكن مع التدريب والصبر والكثير من المكافآت تعتاد معظم القطط على ذلك. هذا العلاج يوصل الدواء مباشرة إلى الرئتين حيث تشتد الحاجة إليه، مما يقلل من الآثار الجانبية. الخيار العلاجي الآخر هو الأدوية عن طريق الفم، مثل حبوب الكورتيزون أو موسعات الشعب الهوائية. الكورتيزون فعال جدا في تقليل الالتهاب، لكن استخدامه على المدى الطويل قد يكون له آثار جانبية، وعادة ما يصفه الطبيب البيطري بجرعات تتناقص تدريجيا. وهنا يأتي التحدي الأكبر لكل مربي قطط: إعطاء حبة دواء لقطة. إنها معركة ملحمية تتطلب استراتيجية وصبرا وقدرة على تحمل الخدوش. هناك العديد من الحيل، مثل إخفاء الحبة في طعام لذيذ أو استخدام أدوات خاصة. تذكر، أنت تفعل هذا من أجل صحتهم، حتى لو نظروا إليك نظرة خيانة عظمى بعد كل جرعة.
العلاج لا يقتصر على الأدوية فقط. دورك في المنزل حاسم للغاية. يجب أن تصبح مهووسا بالنظافة وتقليل الغبار. استخدم جهاز تنقية الهواء فلتر هيبا، فهو يصنع المعجزات. اختر رمل قطط خال من الغبار وغير معطر. توقف تماما عن استخدام معطرات الجو والبخاخات والعطور القوية والبخور بالقرب من قطتك. قم بالتهوية بانتظام، ولكن تجنب الأوقات التي تكون فيها حبوب اللقاح في ذروتها. حافظ على وزن قطتك صحيا، لأن السمنة تزيد العبء على الجهاز التنفسي. هذه التغييرات البسيطة في نمط الحياة يمكن أن تقلل بشكل كبير من تكرار وشدة نوبات الربو. هل هناك سلالات معينة أكثر عرضة للإصابة بالربو؟ نعم، تشير الدراسات إلى أن بعض السلالات قد تكون لديها استعداد وراثي أكبر. القطط السيامية والهيمالايا والسلالات ذات الصلة غالبا ما تظهر في قوائم السلالات الأكثر تأثرا. ولكن، وهذا أمر مهم جدا، يمكن لأي قطة من أي سلالة، سواء كانت أصيلة أو بلدية، أن تصاب بالربو. لا تفترض أن قطتك في مأمن لمجرد أنها ليست سيامية. المرض لا يميز، لذلك يجب على كل مرب قطط أن يكون على دراية بالأعراض والعلامات التحذيرية. بغض النظر عن نوع قطته، الوعي هو خط الدفاع الأول دائما. إذن، ما هي خطة العمل الخاصة بك من الآن فصاعدا؟ الأمر بسيط. في المرة القادمة التي ترى فيها قطتك تسعل، لا تفترض تلقائيا أنها كرة شعر. توقف، راقب، واستمع. هل السعال جاف أم رطب؟ ما هي وضعية الجسم؟ هل تبدو القطة متعبة بعد ذلك؟ وأهم نصيحة على الإطلاق: أخرج هاتفك وصور فيديو للنوبة. قد تشعر بالغباء وأنت تصور قطتك وهي تسعل، لكن هذا الفيديو هو أفضل دليل يمكنك تقديمه للطبيب البيطري. إنه أفضل من 1000 كلمة لوصف ما حدث. الفيديو يمكن أن يساعد الطبيب في التشخيص بشكل أسرع وأكثر دقة. كن مستعدا، وكن بطل قطتك. وهكذا، في المرة القادمة التي يبدأ فيها رئيسك الصغير ذو الفرو في السعال، لن تكون مجرد مربي قلق، بل ستكون محققا خبيرا ومطلعا. أنت الآن تعرف ما الذي تبحث عنه، وما الذي تستمع إليه، والأهم من ذلك، متى يجب أن تتصرف. قطتنا تمنحنا ثقتها الكاملة، وتسلمنا أرواحها التسعة. ومعرفة هذا الفرق الدقيق بين كرة الشعر والربو هي واحدة من أفضل الطرق التي يمكننا من خلالها رد هذا الجميل، وضمان سنوات أطول من إسقاط الأشياء من على الرفوف والمواء في وجوهنا. إذا وجدتم هذا الفيديو مفيدا، من فضلكم امنحوه إعجابا كبيرا، واشتركوا في القناة للمزيد من أسرار القطط، وشاركوه مع أي صديق مربي للقطط قد يحتاج إلى رؤيته. سؤالنا الأخير لكم: ما هو أغرب صوت أصدرته قطتكم على الإطلاق؟ شاركونا قصصكم في التعليقات بالأسفل.